السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ازيكم يا حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. عسلية معاك ايه النهاردة؟ عندي اوردر يا ولاد، ايه بقى؟ كله طاقة وباور وحيوية ونشاط والجري في المكان، وبدايتنا من الفجر بصوا، وحلو وحادق وعلى كل لون يا بطسطة. يلا نسمي الله ونبدأ يومنا النهاردة ونشوف عملنا الأوردر بتاعنا دي ازاي. يلا يا شيكاليتا نسمي الله. عندي كرنبيطين جايباهم اهم، وعندي ايه تاني، وهنعمل فلفل وهنعمل كوسة وهنعمل بدنجان وايه تاني يا ولاد، والذي منه والكرنب طبعا. قعدت على طلبليتي وريحت ركبتي وسميت الله، وجبت الكرنبتين بتوعي، عملت قلبهم اهو حشت الراس، عشان انا حاطه الميه على البوتاجاز تغلي على بال ما نعمل ايه يا شيكاليطه. ايوه كده. يلا يا عسليه، هوب هوب يلا على طول، ما تقعديش يا اختي. المية على النار، حطيت فيها الملح بتاعي وحطيت فيها الكمون، وننزل بالكرنب بتاعنا على طول ونسمي الله. هعمل في الأول في التانية زي ما هعمل في الأولانية أهو. حطيتها قيمة 5 6 دقايق على الوش ده والمية بتغلي، ورحت قلبها وفرفر بقى في الورق بتاعي كده وارص في قلب ايه الطبق معايا اهو. عودي نفسك ما تبقيش تسلقي الورق قوي عشان ما يتهرش منك، عشان ما يدوبش في ايدك وانت بتلفيه. ماشي ماشي. وخلي بالك سخونية الورق برضو بتسويه، يعني انت بتطلعي وتحطي على بعضه بيسوي بعضه. لو انت هتفرزيه حطي معلقه سكر في الميه، وما تسويش يبقى الميه تغلى عليها فقمة وتروحي مطلعها على طول، لان الفريزر بيسوي الورق. خليكي بس واخده بالك من المعلومات دي. ماشي ماشي يا شيكاليطه. ايوان. اطلع بقى ورقه ورقه، واحده واحده يا ملواني. ايوان كده. شاطره يا عسليه، يسلموا يسلموا. ايوه كده. قلت لها كده خلصنا هي اول واحده، نسمي الله وننزل بالتانيه، واللي عملناه في دي هنعمله في دي. ودي لبن حطها بيغلى اهو، خلاص فك لسه ما فكش من الكيس. كده نسمي الله خلصنا، والتانية خلاص طلعت اهي. ويلا يا شيكاريتا، يلا بينا يا ولاد على عزب الكيمو. عندنا النهارده يوم مليان طاقة وحيوية وأسرار وتكات وحركات. عندك عزومة هديكي فكرة تعملها ازاي، ترتبي حالك ازاي. كده تمام كده تمام. أنا سميت الله وبدأت من الورق. يعني عندك زومة يا تقومي من قبل الفجر أو تبدأي من الفجر، يا تجهزي الحاجات دي على بيات. يعني مثلا لو انت لوحدك، قومي على الورق اسلقيه على بيات وقطعيه. تعالى على كزبرتك وشبتك وحالك اهو ونضفيه. يعني كل دي بدأ امتى؟ بدأ الفجر كده او الساعة 3. يعني قمت بدأت يومي بقى كله نشاط وحيوية، وبدأت وسميت يومي. مسكت الكرنب سلقته وسبته يهدى شوية عشان اقعد اقطعه، وجبت الكزبرة والشبت بتوعي وايه، وقلت طب ما انضفهم. ايوه كده. عشان خاطر ايه؟ كل حاجة تبقى معايا جاهزة. نلم بقى اللي طلعناه في كيس ونضفي حواليك اول باول، ما تخليش الحتة حواليك معكرطة، عشان تبقي ماشية برتابة وبنظام كده. ماشي يو اندرستان. ركزي يا شيكاريتا. تعالوا نسمي الله. ادي برضو بصلتنا عشان هسبك للمحشي. هتسبكي؟ ايوان. هسبك للمحشي واسيبها تتسبك على مهلها جنبي وانا شغاله، عشان زي ما قلت لكم هعمل اصناف وهعمل اشكال وحلو وحادق، لازم ارتب نفسي واخلص حاجه حاجه كده. ماشي ماشي يا شيكاليتا. نقطع بصلنا ونغسله ونفرمه في الكبة. عشان نروح فين؟ نروح فين يا ولاد؟ نروح فين؟ هنروح على عزب الكيمو على البوتاجاز على طول، عشان نسبك القطة بتاعتنا، الطماطم يعني. تعالوا بقى نغسل بصلنا ونروح على الايه، على الكبة. ايوه. خلصنا ورحنا على الكبة في الريري، ركبنا التوك توك بتاعنا ودانا على الكبة. ما احنا بنمشي الوقت في المطبخ بالتكاتك يا وليد. اه كل خطوة بتوك توك. الركب بقى وكده. كده تمام. وهقطع في الكبة وانا بفرمها كده في البصل، هحط فيه فلفل اخضر عشان خاطر ايه، اغسلهم واجي في الريري. غسلتهم. هحط فلفلايه فلفلايه، هحط التلاتة
عشان هحوش كمية من البصل والفلفل دي، احطها مرتة بقى للطماطم بعد ما تتسبك للمحشي اهو. يلا يا شيكاليتا على البوتاجاز. وصلنا بالبوتاجاز بسلامة. تعالوا بقى نحط شوية زيت على معلقتين سمنة بلدي حلوين محترمين ولاد ناس، وتعالوا يلا نقلي. انزلي بالبصلة يا عسلية. ايوه ما تحطهاش كلها، انزلي بنصها. ايوه سيب نصها واعمل نصها. عشان خاطر ايه؟ كل لما بتحطي للمحشي مرتة بصلة مرتة كده في التسبيكة مع الرز بيبقى مسكر. بيبقى المحشي مسكر. حطت رشة ملح ومعلقتين توم حلوين محترمين ولاد ناس، واصفرت الطماطم انزلي بورق الحائط. اصفرت البصلة نزلت بالطماطم. وده الشفشق التاني. كده تمام كده تمام. يلا نسيبها بقى تتسبك على مهله. تعالوا بقى انا هروح امسك الفراخ بتاعتي. فراخي هتتشوي. فانا هروح اعملها ايه؟ شقها كده بالمقص، اعملها بالايه؟ بالطول كده. بس يا شيكاليت اهو. وهقطع الرقبه، لان الرقبه دايما انت ما بتستفاديش بقى وانت بتشوي الفرخ. دايما الرقبه بتشعوط وبتنشف في الفاضي. تيجي تدوري عليها ساعه الاكله بتلاقيهاش. لا انا قطعتها حشته. ابقى اعملها مع شويه رجول. في شويه شوربه كده اخد منها شويه شوربه. امسك بقى فراخ غسلتها ونضفتها والفضتها. الرقب كله هقطعها اهو. تقول تعالى انت مفيش منك فايده ولا منك مصلحه. كده تمام. انا معايا 6 فراخ. معايا 6 فراخ هيتشوم وهيبقوا اخر الاج. اهم حاجه يا ولاد في تتبيله الفراخ انك تعملها بالليل على بيت، او تعملها مثلا الفجر وتشوهم الظهر. حطيت مكس ملح وحطيت سكر وحطيت دقيق وحطيت سكر وملح ودقيق، وهعصر قيمه 10 ليمونات. 10 ايه يا ولاد؟ 10 ليمونات. ماشي اهو. ونقعتهم بقى وهسيبهم ياخدوا ودي بشكل ودي. كده تمام. طماطم اتسبكت رحت لها الاول شفتها اهو. ايوه هدي النار بقى وسيبها مع نفسها. وخلاص قربت اهي. حطيت فيها البصل عشان تتسبك بقى هي والبصله وتاخد وتدي بشكل ودي. ايوه. لبنك غلى يا عسليه غطى عليه بقى عشان ما يتنطرش حاجه. كده تمام. شفت تسبيكتي وعصرت ليموني على الفراخ. ورحت بقى بالسلامه. يا على فين؟ على عزبة كيمو. رحنا هنا يا حبيبه قلبي. جانا عندي مين؟ جينا عندي كب. هتعملي ايه الاول يا عسليه؟ طماطم على العين الهاديه. هعصج اللحمه اللي هعملها في الجلاش. انا هعمل جلاش باللحمه المفرومه. اهو سميت الله. وجبت معايا اللحمه اهي. وحطيتها تتعصج. حطيت معلقتين زيت في قلب الصينيه الطاسه بتاعتي. ورحت نازله باللحمه. اقلب فيها لغايه ما لونها يتغير. والاخر انزل بالبصله وفرمه معاه قرنين فلفل او 3. حباه فلفل حراق صافي حباه. وحباه فلفل رومي حباه. حباه فلفل الوان براحتك. اللحمه لونها اتغير. انزلي عسليه بالبصل. انا عامله 3 بصلات حلوين محترمين ولاد ناس. بصل يملى العين كده يا ولاد اهو. هنزل بقى بالبهارات بتاعتي. احط شويه فلفل اسمر. احط شويه بهارات مشكله. احط شويه بهارات لحمه. احط شويه كمون كده ايوه. واحط ايه يا ولاد تاني؟ واحط ورق لورا. وكان عندك حبهان مطحون حطي. هحط ريحة قرفة عشان زفرت اللحمة. دايما ريحة القرفة دي ضروري. واحط الملح بتاعي. وهحط معلقة توم. اللحمة المتعصجة اهي. معلقة توم لازم أن تحط لها ريحة قرفة. ومعلقة توم تمنع اي زفارة لحوم. يؤندرستان. واسيبها تستوى بقى وتاخد وتدي. ودي شوية بقى ايه؟ بهارات فراخ كده من اللي ايه؟ من اللي قال عليها الحكيم لقمان يا ولاد. إلهة السيد يا ام راشد ويتجبر خاطرك انت ام حسن وام عيد يا رب ويشفيكوا وعافيكوا. من الحلو ما يجيب الا الحلو. جايبالي شوية بهارات. اقسم بالله يستاهلوا بقكم. إلهة السعد ويشفيها وعافاها وكفاها شر المرض. اللهم امين يا رب. المهم يا ولاد الكبه بتاعتي القديمه اهي. مش انا صلحتها. انا كده بعمل استنى هحكي لكم عليها بس بعد ما اقول لكم على الكفته. انا كده بقى هعمل تتبيله الكفته. معايا 3 كيلو لحمه 2 كيلو ونص لحمه مفرومه. هحط لهم 3 4 بصلات حلوين كبار ولاد ناس. واحط معلقه توم. واحط حزمه كزبره. واحط 3 بيضات. واحط بقى البهارات بتاعتي.
شوية اللهم صل على النبي كزبرة، شوية بهارات كفتة لو عندك، شوية بتاع بهارات مشكلة، شوية بابريكا، أحط معلقة كاتشب، شوية بقسماط، وكل هذا وذاك ويتقلب في بعضه، ويتعمل بقى ايه، وشوية بهارات فراخ ازاي يا ولاد، اللي هي بتخلي الطعم ايه رهيب. عجباني قوي بهارات الفراخ اللي ام رشد بعتها لي جميلة. ودي بابريكا اهي بس خلصت بقى، لسه هنجيب تاني بابريكا مدخنة. ودي بقسماط. هعجن كل هذا وذاك بقى في الكبة واقلبه، حطينا ملح مبهر. شوف الخلطة بتاعتي كلها، انزل بقى على اللحمة بقى اهي، وهنزل كلها عجينها وارجع عجينها في الكبة تاني. تعالوا بقى اما اكمل لكم على الكب. احنا لفينا لما دخنا عما تصلح، والله العظيم. والاخر فين وفين لقينا الموتور بتاعها عند واحد اسمه اسمه ايه، ايمن شلق في مدينة النصر. كانت باين واحدة قالت لي عليه من المتابعين، ورحت لقيته عنده بعد ما دخنه. والله العظيم الموتور لوحده ب 500 جنيه، حتة موتور قد كده اهو. وشوفوا تصليحه وتركيبه في ايه، يعني لو كنت جبت واحدة جديدة كان احسن لي. قولوا لي على كبة يا ولاد بس يكون نوعها نظيف. انا عايزة كبة بس ان انا اطحن فيها البهارات والرز، يعني الطحن البهارات والرز، لان انا بصراحه بعاني ومشكله كبيره. يعني اكتر فيديوهات الوقت كفته رز، والله العظيم عدت برفضها من قله ما انا كنت لاقي حاجه اطحن فيها الرز. والرز اللي بالشارع جاهز ده بصراحه ما بيعجبنيش، احب اطحنه على ايدي كده عشان اتحكم، وعارفه الدرجه اللي انا عايزه افرم فيها الرز عندها. ماشي ماشي. اهي اخيرا نجت، بس مش هتطول برضه، بتتحرق دي تاني مره تتحرق مني عشان موتورها خايب. حطيت بقى شوية كاتشب بقى عشان الطعم، بقى كاتشب حراق كده بخليها عسل. وكده خلصناها، وعجنتها اهو. اروح احطها بقى في قلب التلاجة، لما الميعادها ان شاء الله على الظهر كده اجيبها اصبعها واسوي على طول. كده تمام. يلا يا عسلية غطيها يا قلبي وعلى التلاجة. تعالوا بقى عايزة اتبل الفراخ. انا معايا حوالي 2 كيلو طماطم، حوالي كيلو بصل، حوالي كيلو فلفل، حوالي قيمة 10 15 ليمونة. كل هذا وذاك هطحنه في قلب الايه، الخلاط بتاعي اهو. شويه نص كوبايه ميه حطيها وقلبي واضربي بقى في الكب. ماشي ماشي يا شيكاليطه. احط كل حاجه كده في ايوه في الطشت، عشان احط بقى في الطشت دي في الطبق ده عشان اعجن فيه. شوف الكب شوفي اقول عليه ايه بس، خلاط الشفشه ما بلفش. قلت لها انت نهطي، ده لسه 700 جنيه ولا 600 جنيه اللي مصروفين عليكي ما بيريدوش. خلاص خافت وقالت خلاص هشتغل، ايه عسلية طول بالك عليها شويه كده. قلت لها ما تولش يا اختي. الله، ايه ده. المهم يا ولاد هودتني وضربت اهي، واروح غاسله وضربه الطماطم بس نعموها قوي، وهصفها في المصفى. اصفها ليه يا عسليه؟ عشان التفل واي حاجه تفضل في المصفى ما تجيش عليها عشان هشوه ما تتحرقش. ماشي ماشي. كده حلو كده حلو اهو. شوف فين، شوف الطفل اللي بيطلع منها اهو. وخلصت ضرب المجموعة كلها معايا. تعالوا بقى نحط التتبيلة بقى يا وليد. دبس رمان، على صويا صوص، على اللهم صل على النبي، دي فلفل اسمر، على بهارات مشكلة، على دي بهارات فراخ بقى بس طعمها رهيب قوي يا ام راشد إيلات السعدي. بصراحة انا بحب اطبخها في كل حاجة، حرقة نار. ودي بقى مكعبات مرق الدجاج، حطيت قيمة 5 6 وحدات. حطيت خل، حطيت توم، حطيت ايه تاني يا وليد، بهارات مشكلة، حطيت الملح بتاعي. بصوا خليتها خلطة، اقسم بالله. وتوم، وتنسوا التوم المفروم والليمون طبعا والملح. بصوا كانت خلطة حين طحنتها. انا كل لما اقلب، وما تنسوش شوية سكر، بيخلوا الفراخ طرية من جوه وحلوة كده مش ناشفة. ما تنسوش السكر. وحطيت شوية كزبرة. بصوا اهي. ودي بهارات بقى مشكلة من اللي جايبها لي برضه ام راشد. إليتي السعيد يا ام راشد ويشفيكي وعافيكي، انت وام عيد وام حسن يا رب. امسك بقى الفراخ بقى شكشكي بجهد امك وابوكي من يوم ما جابوكي. شوفي لو منحوره من حاجه او حاجه مزعلاكي، هات الفراخ قدامك واديله ايدي، اقعدي شكشكي فيها لغايه ما تقول غيتين غيتون. شايفين؟ عشان انا عايزه الخلطه
تدخل جوه الفراخ، تشربها شرب ازاي بقى؟ بالمعلقه كده، تمصمصها مصمصه. وعصرت عليها ليمون بقى، وهمسكها بقى ايه من الخلطه اللي انا كنت حاطاها. شوفوا الميه اللي كانت نازله منها شكلها ايه، شوفوا الفراخ ابيضت ازاي، بقت بياض ايه يا ولاد، ولا زفره ولا اي كلام من ده. عندك قشر برتقان حط عليه، عندك قشر سفندي حط عليه، عندك ايه تاني يا ولاد؟ بصي، ما تبقى عندك ورق لورا حبهان حط. اه مسكت فرخه فرخه اغسلها تحت الحنفيه، واروح حطها في الطشت معايا، واغسل بقى الطبق الحلو بتاعي ده عشان هدلقهم فيه تاني. ليه يا عسلية؟ عشان التاني ايه مفروض. لكن دي شوفي بتمسك الفراخ تعمل فيها ازاي، يعني عليك يد الفرخة بيتبصم. اهم حاجة افتحها من عند الدبوسة عشان يدخلها السوا، ما تبقاش في دمه، وتسويها حلو، ما تبقاش طرية. ماشي ماشي. يسلم ايديكي والله يا عسلية والله. اهي بصم. ايوه كده. بدي لنفسي شوية طاقة باور يا ولاد، بشجع نفسي بنفسي. يلا كانت الغرب داهية. اه بس كده. بصام كده تمام التمام. الخلطة كلها واصلاها اهي. غطى عليها بقى وسيبها جنبك. احنا كده امتى؟ وحياتك يا قلبي لسه الفجر مدن حتى. تعالوا بقى ابو حسام، قال انا عليا بس ايه هعمل لك الكوسه والفلفل والبدنجان اقورهولك. قلت له يشفيك ربنا. مسكت الكوسه، هو كان قال لي اغسلها الاول، غسلتها له الاول كده وقشرها من بره بالمقور، يعني عملها كده شنشرها يعني. وسبته بقى يشتغل، وانا عملت ايه؟ تعالوا بقى عشان ابدا في المحشي. خرطت بقى شبت وكزبره بقى على بعضه، وجبت بهارات ام راشد اليتي الساعدي، اله الساعد فيكي. ابدا بقى يا ولاد بهارات المحشي. ايوه شويه بقى بهارات مشكله، وشويه بهارات فراخ، وشويه ايه يا ولاد دي بهارات برضه ايه، والنبي ما انا فاكره اساميهم. دي كمون، دي كمون. وشويه فلفل اسمر اهو، وشويه كمون، وشويه كزبره اهي. وايه بقى يا لالو، يسلم ايديكي وعينيكي. ودي الشطه اللي كانت وقعت. الله راح ده خلت عينيها بقت تنور في الضلمه. انا عيني الحقوني، عيني ما عادش لامحه. اي والله كان بصراحه فيديو عايز ضحكنا ضحك. بس انا بحمد ربنا ان سبحان الله ان ادم من بنتي كان في الدرس ما جايش، كان زمانه اتبهدل يا عيني. كنت غاسله رز بقى وموضباه. طبعا الصلصه بتاعتي فيها التوم وفيها كل حاجه. وتعالوا نسمي الله ونقلب رزنا يلا. ايوه صلصتي حمرا وجميله. انا كنت ضاربه يجي 3 كيلو طماطم او 4. اي والله، لان عامله كميه حلوه من المحشي. كده تمام. يلا اللي على السلية، شوف احمر ازاي يا ولاد، عسل. ولا البهارات بقى مخليه طعمه ايه، إلهي السعيد يا ام راشد، مش فيك وعافيك ربنا. ناس كتبت لي كتير في التعليقات تقول لي ايه وزعي. والله يا ولاد انا من غير ما حد يقول لي، وهي عارفه كده كويس، عارفه ان أنا الحاجات دي بطلع منها وادي لناس كتير يعني، مش شرط كلها ليه عشان تبقوا عارفين. دي حاجه بيني وبين ربنا وبين ام راشد. ابو حسن بصهم عمل لي الفلفل، وبعمل في البدنجان، وعمل لي الكوسه، وبعمل في البدنجان. إليتي السعد ويشفيك ربنا يا ابو حسين. جهزت فطار اهو يا ولاد. قلنا ناكل بقى لقمه عشان نتقوت كده وناخد طاقه وباور. اي والله يعني برضو اهو. وبعد ما خلصنا فطرنا وشربنا الشاي، جيت بقى قعدت على المحشي. الكوسه قلبها كله حاططه في الصينيه، وتبلته شويه ملح وبهر كده على شويه فلفل اسمر، ونسمي الله بقى. والخلطه بتاعتي رحت حطاها على الصينيه. عشان ايه؟ اعمل بنظام كده. هعمل الكوسه والفلفل والبدنجان الاول، وارصهم في الصينيه، وابدا في الكرنب. يلا انا هسيبك تحشي وراح اشوف غيرك يا اختي. انا هسيبها تحشي بقى وتخلص، واقوم ايه، وبقيت اسيب المحشي والله، واقوم اعمل ابص على حاجات تانية اعملها يعني وكده. ماشي ماشي. تعالوا بقى نسمي الله يا ولاد. وبعد ما هخلص الكوسه كلها والفلفل والبدنجان، هعمل الكرنب. انا هعمل حلتين كرنب النهارده. يعني هعمل الصينيه دي كلها فلفل، كله هحطه في صينيه. جبت الصينيه الكبيره القوي اهي عشان الم كل المحشي المشكل في قلبها. وهعمل الكرنب في الحل. ماشي ماشي. الله يعينك ويديك الصحة يا عسلية، وربنا يحسن ما بين ايديك يا رب، واجعله خفيف ونضيف، واجعله سكر وكل من ده يشكره، واحسن ما بين ايديك يا رب. اللهم امين. يلا يا شيكاليت، اخلص المحشي بقى الاول اهو،
وتعالى سمي الله. قمت بقى انا جايبه كنافه. هتعملي الحلو يا عسليه؟ مطلوب مني جلاش بالمحشي كنافه. قال ايه؟ زي اللي بتباع في المحلات. يا اندر استني يا قلبي، هتعرفي تعمليه عسليه؟ اعرف اعمله؟ ها، ما اعرفش اعمله ليه يا اختي؟ حاضر عيوني. تسلم عيونك والله يا عسليه الحول يا شيبوب. جبت معلقتين تلاتة سمنة بلدي على الكنافة، وقلبي يا عسلية بقى على البوتاجاز على نار ايه يا ولاد؟ هادية. ولعت على الشربات جنبي اهو، وعملت الكنافة. قلت خلاص عشان اما اطلع بقى عند الفرن فوق اخد كل حاجة معايا مرة واحدة. ماشي. شوف الكنافة لونها خلته عامل ازاي. عسل قوي كده يا عسلية. وما تحمريش زيادة عن كده. انا هحليه بايه؟ كرنب بس كده ايه. آه، شربات من اللي انا عاملاه. مش هتحط عليه سكر بودر، لا السكر بودر بيكتله وما بيبقاش حلو. لكن كرنبش شربات من اللي انت عاملاه وظبطي بس كده. يلا يا عسلية، شرب الشربات خلاص. طف عليه يا قلبي والسخن وبقى زي العسل اهو. اطف عليه وتعالوا نسمي الله يا ولاد ونعمل. انت هتحط عليه ايه؟ حطيت عليه شوية زبيب اللي جايبه لي برضو ام راشد. لقيت السعيدة وكفيك شر المرض. وعندي شوية فول سوداني، رحت جرشاهم في الكبة، ورحت جاية عاملة ايه، حطاهم عليها وقلبتها. بصراحة يا ولاد كان ينضرب بالمثل. تعالوا بقى نسمي الله. وجبت الجلاش بتاعي اهو. كل ورقتين هعملهم واحدة. كل ورقتين واحدة اهو. شايفين؟ ادهن بقى بالفرشة سمنة كده. دي سمنة بلدي اهي. واروح لفة على طول الصينية دهنها سمنة معايا اهو. عشان احط بقى الارضية تبقى مقرمشة وايه. ويا دلع دلع. اه شوفوا. ايوه كده. اول واحده اهي. واعملها واروح حاطه على طول في الصينيه. تعالي. كده تمام كده تمام. اه ادهني بالفرشه عشان يبقى مورق وايه ومقرمش معاكي كده. ولوز اللوز. بصراحه اعجبوا بيه قوي. عن اللي بتجيبه من المحلات بتلاقيه مطر، لكن دي بقى يقرمش قرمش. ايوه ادهني ادهني. كل ورقتين انا بروح عاملاهم واحده اهي. واجيب وارص فيها كده واحط على طول. يلا يا شيكاريتا. لغايه ما نخلص جميع الكميه معايا. انا عملت صينيتين. كده تمام اهو. ادهن بقى من فوق كله كده ادهنه. يا زيت يا سمنه معاكي بلدي يلي يعجبك. المتوفر عندك اهو. دهنت كله. وهقطعه بقى بالسكينه الحجم اللي انت عايزاه. بصراحه كان عسل. اهي اركنه بقى على جنب. تعالوا بقى اعمل ايه. هجيب برضو اروح اولع على المحشي الاول. انا كده خلصت المحشي اهو. هروح اولع عليه الاول. عشان خاطر ايه؟ يبقى ننهض وقتنا بدري كده. معايا الشوربه على البوتاجاز اهي. كانت جاهزه طبعا وكانت متفرزه في الكيس في الفريزر. عشان خاطر المحشي والرز البسمتي. حطيت بقى معلقتين صلصه كده. وتعالوا نسمي الله. وحطيت معلقه وهحط عليها معلقتين سمنه بلدي، حط عليها معلقتين سمنه بلدي. واسقي بقى بالشوربه يا عسليه وعيش. ايوان. بس يا عسليه رحت كمان كرنب. بس يا اختي لازم يبقى كده عشان يبقى مفلفل وحلو. تعالوا بقى محشي الكوسه كمان تمام التمام اهو. تعالوا يلا نحطه. ايوه معلقه سمنه بلدي عليه. عسل يا عسليه معلقتين صلصه. لازم ندلع العمل يا وليد. بس كده حطي بقى شوربة. بس يا قلبي. اهو. كده تمام كده تمام. يلا يا قلبي. كل الحاجات دي تبقى جاهزة. ولع على المحشي هنا. وهاخد كل حاجة واطلع على الفرن فوق. هعمل عند الفرن فوق. كل الفرن دي هيغتني النهاردة فوق. هو اللي هيسوي عليه الأكل ده كله. بس كده. أيوان. وادي الحلة التانية كمان وتاني مرة عشان البيه. أمال ايه؟ بس كده. تسلم ايديكي والله بألف صحة على قلب اللي كل يا رب. تعالوا نسمي الله. هعمل الكفتة صبعها. اهي. معلقة صلصة على معلقة بابريكا مدخنة. على شوية زيت. على ريحة فلفل أسمر وقلبي يا عسلية. ونصبع عليه. بس كده. وشوية كاتشب. وعطونش الكاتشب يا ولاد. اهو. ودهنت صينيتي زيت. وتعالوا بقى جبت 2 خله من بتاع الشيش طاووق. وامسك بقى بايديا كده باللي بالتتبيله. واصبح ايوان. انا بعمل الصبع كبير ليه يا عسليه؟ لان دايما اللحمه بتكش شويه. فعقبال الصابع ما يكش يديك الصبع اللي هو المطلوب.
يعني ما يبقاش الصوابع حتة صغيرة كده، لأ. خلّصت الكفتة ودخلت على اللحمة المتعصجة عشان أعمل الجلاش باللحمة المفرومة. أنا كل ده أعمل الصواني وأركنها وأشوف غيرها، عشان خاطر كل حاجة تبقى جاهزة معايا، أطلع على طول فوق عند الفرن أسوي، ما انزلش إلا أنا مسوية كل ده. المحشي عندي على البوتاجاز بتلدن الحلتين، هاخد الكوسة أسويها في الفرن فوق. ماشي ماشي يا شيكاليت أهو. كانت برضو طعم الجلاش كان عسل. كان ادهم من بنت عندي بيقول لي: يا تيتا خلصت اعمال يا تيتا؟ ده قلت له: اه يا قلبي. قال لي: اعمل معاكي؟ قلت له: لا تسلم عنك انت. اه دي الجلاش ودي الكفته اهي يا ولاد، الكفته الصبعت، ودي الجلاش اتعمل اهو وباللحمه المفرومه والتاني. تعالوا بقى، جبت كوبايتين لبن، حطيت عليهم بيضتين، ونزلت عليهم بايه ايه بقى، رد كله عليها على بعضه كده، ومعلقه سمنه بلدي عليها اهي. أيوه، يالّا يا عسلية، كده تمام التمام. يالّا يا عسلية، تعالوا بقى قبل ما هاطلع هاحط الفراخ دي في الفرن، ما لازم أشغّل كل حاجة، التتبيلة كده خلاص ونعم. تعالوا بقى أحط الفراخ وأدخّلها في الفرن يالّا. أهي شايفين؟ غطّي بقى بورق سلوفان من فوق ومن تحت عشان الفراخ تستوي، مش تنشف معايا وتحمَر وهي لسه طرية وبدمها، لأ never. شوفي كل أمّا أعملها تفُطّي منّي، كل أمّا أعملها تفُطّي منّي، الله! أنتِ بتلاعبيني والّا إيه يا أختي؟ المهم أهي آخر، لأ باقول لِك إيه اجمدي. كده تمام. هغطي الصينيه ده معايا بورق فويل واحطها في الفرن تحت الشوايه، عشان كل اللي ينزل ينزل عليه، ما يقعدش يدخن ويتحرق. احط عليها شويه ميه، واحط عليها شويه روزماري، واحط عليها استنى اما تكمل تعملي الاول ورق اهو. ارجع احط عليها بقى شويه ميه اهو، واحط عليها شويه روزماري، شويه ريحان عندك، عود قرفه، تطلع نكهه حلوه كده. احطها في ارضيه الفرن اهي. والشبكة بقى أحطها فين؟ على الشبكة من فوق، أيوه كده، أهي. هاسويها وإيه، وأروح حاطاها بقى إيه، كده تمام. يالّا يا عسلية بقى نطلع فوق على عزبة كيمو. طلعت فوق وسمّيت الله، وأول ما دخلت إيه، الجلاش الحلو، عشان ينزل بقى على بُصّوا، ينزل يتسقى بالشربات ويتحط في جنب بقى يبرد كده على طول. كده تمام، شايفين؟ أهو. والطاوول ده برضه متقطّع بس ماسك في بعضه لسه هنفكه. كده حلو أهو. خلّصت ونزلت وكُلّه، وخلّصت الكفتة وخلّصت المحشي، ونزلت بقى طلّعت الفراخ من الفرن أهي، عشان بقى الخلطة اللي أنا عاملاها أدهنها وأدخّلها الفرن تحمَر تاني. الخلطة دي عبارة عن إيه يا عسليّة؟ عبارة عن معلقة صلصة، شوية كاتشب، شوية فلفل أسمر، شوية دقن بهار. وشوية زيت، ماشي أهي. أدهنها حلو كده، وأروح دهنة الفراخ ومدخلاها في الفرن تاني تحمر. أولع بقى الشواية، أنا كنت مولعة تحت بس أهو، أولع الشواية بصوا، وأرجع أطلعها وأحوش الورقة الجهة التانية برضو وأدهنها، تتحمر من الجهتين يعني. ودخلتها تحمر، ولسه معاني ايه يا ولاد، لسه معانا الرز البسمتي. بعمل شويه رز بسمتي يا ولاد، اقسم بالله يتاكلوا حاف كده، حاف. حطيت بقى يا حبيبتي شويه سمنه بلدي بقى، زبده بلدي، على بقى فرمه في البصل، في الكب، على جزر اهو، فرمه بصلتين كبار على جزريه كبيره، واشوحها تدبل بس كده. وانزل اسمي الله بايه، اسمي الله بايه يا ولاد؟ بالبهارات بتاعتي، وورق اللورة، وحبهان، وورق ولوم لومة. ماشي ماشي يا شيكاليطة، اشوحهم برضو. ماشي، وانزل بقى بايه يا قلبي، بالفلفل ضربته في الكبة، فلفل اخضر، عندك فلفل رومي اصفر الوان اخضر حطي، الموجود حطيناه، احنا هنقف على حاجة واحدة. نزلت ببهارات الكبسة، نزلت بمعلقة كركم. كده تمام، كده تمام. في بهارات للكبسة مخصوص، ايوه كده. لسه ايه عسلية؟ تعالي بقى هاتي كده، دي ولا بنت ناولت لي الرز هاتي الساعدي. طلع لنا نور رز يا قلبي. المهم نزلت بالرز اهو، اشوح بقى يا ولاد، دايما واحط لك دايما معلقتين صلصة، ونزلت بمعلقة زعفران، والشوربة عندي تمام التمام اهي، ونزلت بيها. كده تمام، ايوه كده اهو. شفت الفرخه ده، عم اوريكم الفرخه بتاعتي طلعت مرفونه، الله اكبر، لا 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 لا. يا سيدي السمار، طلع عسل اقسم بالله اهي. شفته وش وظهر، يعني مش تحمروا وش وتسيبوا الظهر، لا ابدا.
تعالوا بقى هحطها فين؟ على الصينية، هيفرش عليها كزبرة مقطعاها، وهنزل بقى بايه؟ ايوه انزلي بالفراخ يا عسلية، شاطر يا عسلية. هعمل بقى الدور التاني ادخله برضه، ارش كزبرة واغطيها. تعالوا بقى شوفهم، تعالوا بقى شوفهم، الله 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 عليك يا سيدي. هرش بقى على وشه الزبيب اهو. شايفين الزبيب اللي كانت جايبه له ام راشد؟ اللي هي تساعدي يا ام راشد. اهي بصه، ايوه كده. اسيبه بقى البخه هتطريه وتخليه عسل، واقلبه بقى على بعض. والكوسه نزلت من الفرن اهي، استوت واتحمرت وبقت قليصه اللانش. وادي الكفته هي يا قلبي، وادي ايه، وادي اللهم صل على النبي المحشي والجلاش كله. يلا، ودي طحينه معموله اهي، ودي بابا وسلطه بابا غنوج، ودي مكدوس، ودي حاجات جميله اهي. يلا يا شيكاليت، مننساش ندعي لكل مريض ربنا يشفيه، وكل متوفي ربنا يرحمه، وكل مشتاق الذرية الصالحة ان ربنا يكرمه ويرضيه. وادي الاوردر بتاعنا النهارده حاجة كده لوز، اللوز يا فل. جلاش باللحمة المفرومة، وجلاش بالمكسرات والكنافة، ومحشي وفراخ مشوية وكفتة ورز بسمتي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.